ما تيجوا نعمل فول كريمي في البيت. بصوا شايفين الوش الجميل ده؟ كريمة. ايه اللي بيخليه يستوي بسرعة على النار وكمان يديله الوش الكريمي ده من غير بقى اضافات ولا جزر ولا عدس ولا اي حاجة ولا حتى بليلة ولا اي حاجة خالص، احنا مش هنضيف له حاجة. تعالوا بس نشوف الحاجة البسيطة قوي قوي اللي احنا هنضيفها دي علشان تديله الوش الجميل ده. بس قبل ما نبدأ الفيديو، لو أول مرة تشوفيني ما تنسيش تشتركي في قناتي ولايك على السريع يا بنات علشان تشجعوني. يلا بينا نشوف عملنا الجمال ده ازاي من غير إضافات، من غير عدس، من غير أي حاجة خالص. أول حاجة بس وأهم حاجة هننقع الفول 12 ساعة علشان ما يتعبش القولون. القشرة بتاعته بيكون فيها مادة ما بتطلعش غير لما بننقعه. هننقع الفول من بالليل للصبح وبعد كده هنغسله كويس وهنحطه على النار. الفول اثناء السوا بصوا هو بيستوي، على عايزه اقول لكم ان انا عملته معامله وحشه جدا. الفول كمان بيتغير لونه بسرعه. انا سبته على النار وطفيت عليه وصحيت انه يعني كان الكلام ده وش الفجر كده. طفيت عليه وبعدين الصبح كملته عادي لان كانوا الاطفال بقى بيعيطوا كده، فهو بس غمق شويه بس عادي خالص ولا يهمكم، حتى لو حصل كده مفيش مشكله. بصوا بقى المكون اللي هما بيحطوا طبعا حاجه اسمها البودره البيضاء. دي بتسوي الفول في نص ساعة تلاقوه اتهرى، بس المادة دي خطر جدا جدا جدا. فاحنا هنضيف بدالها بيكربونات الصوديوم او اللي هي الكربوناتو بتاعتنا من اي مطبخ يعني. لو انتوا مش عايزين تحطوا ما تحطوش، هتزودوا بس شوية في التسوية. انا عايزة اقول لكم انا يعني هو ما قعدش كتير على النار، هو قعد حبة وطفيت عليه وتاني يوم الصبح كملته. قعد بتاع ساعتين او حاجة زي كده وكان استوى خلاص. انا بسيبه الاول ياخد سوا مع نفسه وبعدين بحط له رشه الكربوناتو دي، يعني قرب ما يدخل في السوا، واسيبه بس شويه علشان القشره بتاعته ما تبقاش جامده. بعد كده بقى ايه المكون اللي بنحطه علشان يعمل وش الكريمي دي؟ بصوا انا مش هقول لكم طبعا مقادير بالظبط، بس شويه دقيق حسب الكميه اللي انتوا عايزينها، يعني الكميه اللي انتوا عاملينها. انا كنت عامله كيلو، حطيت عليه تقريبا 3 معالق دقيق كبار. قلبتهم كده بس بشوية مية علشان طبعا ما نحطوش يكتل وكده اول ما نحطه. فاحنا هندوبه بس كده بالمية وبعدين هضيفه على الفول بعد طبعا ما يستوي خالص، وهوطي عليه خالص. هو بقى ايه يعني الدقيق ده هيتقل كل السوائل بصوا اللي فوق الوش. طبعا هو ما كانش المية ما كانتش كمية كبيرة على الفول، احنا دايما نخلي الفول يدوب ايه متغطي حاجة بسيطة بالمية. في البداية طبعا الفول بيشرب مية كتير، بس بعد كده بتلاقوه ايه خلاص مش بيعلى قوي، فاحنا مش عايزين نكتر المية عليه من البداية. بصوا انا هنا كان لسه هيكمل سوا فقلت خلاص هوطي عليه علشان يكمل تسويته مع بعض. بصوا بقى بعد شوية كده لقيته عمل ايه، يعني طبعا تقل. الفول كمان بيبقى فيه زي جيلاتين كده، فكل ما بتسيبوه بتلاقوه بيتقل. انا بس عايزة اوريكم طبعا ايه. انا زي ما قلت لكم الفول عندي انا بقول لكم عاملته معامله وحشه جدا ومع ذلك الحمد لله الدنيا تمام. خدت بقى منه شويه وعصرت عليهم ليمون وحطيت عليهم رشه الكمون بتاعتي، حتى ما حطيتش زيوت ولا اي حاجه. بصوا جميل ازاي. يلا جربوه، مستنيه رايكم في التعليقات. اشوفكم ان شاء الله في فيديو جديد، وما تنسوش تشتركوا في القناه. باي باي.